صباح الورد والفل والياسمين على احلى حبايب قلبي. صباح الخير عليكم، بحبكم قوي. النهارده بقى قمنا كده ايه نشاط كده نعمله بقى ايه الفطار كده. رحت طبعا النهارده بقى ايه قلنا بقى عايزين نعمله بسطرمه بالبيض. جبنا بسطرمه وجبنا بيض، وهنعمله ايه فول وجبنا جبت عسل عشان العيال بيحبوا الكريمه بالعسل. اهي كريمه بالعسل. دلوقتي انا بقى ايه هعمل هعمل البسطرمه اهو. هحط البسطرمه اهو. بصوا عايزاكم بس تشوفوا معايا اهو. حطيت اهو البسطرمه. هجيب بقى ايه الزبده. حطيت الزبده اهو. اهي بس كده اهو. حطيت الزبده. بنحبوا البسطرمه بالبيض قوي احنا، يعني العيال بيحبوها قوي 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 قوي. معلش كده عشان ايه ابقى واضحه معاكم. يا هنا